باش ولارا يمكن يفترقوا لوقت طويل ويمكن لوقت قصير، فإذا رجعت لارا على الأكاديمية بعد ال prime فباش رح يسافر بعد ال prime على إسبانيا هو وإبراهيم، وإذا لارا ما رجعت فيمكن ما يلتقوا بالوقت القريب. هلأ بعدهم هون وبعدهم مع بعض بالأوقات الصعبة والأوقات الحلوة. Okay. من امه. من ماما. No way! No way! ليش no way? She sent you that? ايه، كبه وقليه. No way she sent كبه you that. وقليه. Oh. حتخبيها مع الكب كيك تاعك، يعني لما نسافر انا وياه اسبانيا مش حتملي، حت كل ما تشوفي كوبايه حتفتكريني انا وابراهيم. Group hug. I'm gonna miss you guys. ما تسيبونيش لوحدي. لا لا. لو ارجع، حنتصل لو بك. ارجع ما تسيبونيش لوحدي. شك جد بطلك اللي قاعد قلت عليه. ترجعوا كلنا. هبلة. ثانية حبيبي حبيبي، تعالي كلي، سخنت لك. صاروا 5 دقائق، بدهم لسه بدهم. اكيد، ما فيش لا.